السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل جديد مع حنان أم جاد، وصفات بدون جلوتين. جبت لكم جديد وهو كونفليكس بدون جلوتين، كيجي لذيذ وبنين بزاف بالنسبة للناس اللي عندهم وليدات. أغلبية أنا كنسمع أن الناس ما كاين اللي ما استطاعش يشري كونفليكس بحكم أنه شوية غالي. جبت لكم فكرة عنه علاش ما ديروش في ديوركم لوليداتكم، وكيجي زوين ولذيذ بزاف صراحة وبمكونات ساهلين وبساط. ندوزو على بركة الله إلى المقادير وتشوفوا الطريقه. غندير لكم كاين كونفليكس يعني فاني وكونفليكس بالشوكولا. بالنسبه للمكونات عندي جوج كيسان ديال الدقيق ديال الذره تكون منيله مزيان وتكون مغربله. عندي فاني سون غلوتان، اللي ما عندوش يدير ساشي ديال فاني ايديال. قبصه ديال الملحه، واحد جوج معالق 3 معالق ديال السكر، وشوكولا ايديال، وكاس ديال الماء. انا غندير هاد جوج كيسان، غندير فيه واحد غندير فيه شوكولا والواحد غندير فيه فاني. بالنسبه لهادو هما المكونات اللي نديرو فيهم الكونفليكس. ما ننساش واحد المعلقه ديال الزيت، حتى جوج معالق ديال الزيت نسيتهم. غنديروا حتى هما. صراحه كنبغيو نبدلوا الروتين ديال الفطور ديالنا في الصباح، كنبغيو نحاولوا ناكلوا ما كنبغيوش ناخذوا شي حاجه نولي نفطروا شي حاجه خفيفه، ما نبغيوش ناكلوا خبيز ولا شي حاجه. خصني بالوليدات تيبغيو كونفليكس كيجي زوين وبلين صراحه، تيجي بنين بزاف. بالنسبه للمكونات غناخذ واحد كاس ديال الدقيق ديال الذره، غندير قبيصه ديال الملحه، وجوج معالق ديال السكر ولا 3 معالق. اللي بغى الحلاوه يزيد الحلاوه، اللي كيبغي شويه يكون حلو. بالنسبه لي انا درت غير جوج معلقات كافيه. وبالنسبه للوليدات الصغار كتزيدي 3 المعالق بحال هكاك. الماء غير بارد يعني ماشي دافي، كنخويو غير شويه بشويه باش نحصلوا على خليط كريمي كما شفتوا، بشويه يعني ما كنخويش الكاس كله، غير بشويه بالمهل صافي. وغنحصلوا على عجين يعني شويه مرخوفه وكيجي كريمي. وما نساش انا نسيت ما ضفتش فاني، نضيفه في الاخير. كنحرك مزيان. انا عارفه ان الذره دغيا كتشرب الماء، يعني نحرك مزيان. صراحه هاد الوصفه اقتصاديه وبزاف. غنضيف واحد المعلقه ديال الزيت ديال المائده مع التحراك باش نحصلوا على قوام جيد. غنزيد واحد النكهه ديال الفاني، النكهه ديال الفاني بدون جلوتين. الا ما عندوش يدير خدي ساشي ديال ايديال فاني ايديال صافي. مع التحراك كما شفتوا حصلنا على واحد القوام مرخوف شويه. دابا غناخذ واحد اللاطه غنديروا فيها ورق ديال الفرن كما شفتوا، ورق ديال الفرن، وغنحطوا الخليط وغنديرو غير بالشيطه ولا بشي سباتول رقيقه. غنديرو بحال شكل كنديرو الفويتين صافي. يعني كتجي السمك ديال العجين رقيق بزاف. يعني كما شفتوا هذه الطريقه اللي كندير وكنعتمد عليها باش نحاولوا نحصلوا على ديك القرمشه ديال الكونفليكس. كما شفتوا درت غير بالشيطه، اللي ما عندوش يدير غير مع القرب. في اللاطا يعني في المول كله
سرحناه ودابا غنحاولوا نديروه في الفران درجه الحراره 180. تيطيب مزيان مزيان وبوطه شويه، يعني نسخنوا الفران مزيان ومن بعد نحطوا لاطه ونشوفوا ان شاء الله الطريقه ديال الشوكولا الطريقه الثانيه، ومن بعد نشوفوا ان شاء الله النتيجه في الاخير. غنعاود بالنسبه لعندي كاس ديال الدقيق ديال الذره تكون منيله ومغربله، عندي ساشيه ديال الكاكاو، السنيده سكر خشن يعني على حساب 2 معالق 3 معالق كاع. بالنسبه للشوكولا كنحاول نزيد سنيده، يعني نقدر ندير نضاعف 3 معالق حتى 4 معالق. قبصه ديال الملحه ما ننساهاش، فاني بغيتي ديروا ما بغيتوش على حسب الاختيار ديالكم صافي، ومعلقه ديال الزيت ما ننساش صافي، والماء كالعاده، ونخلط الخليط كله عاوتاني مزيان. والنتيجه يعني بالنسبه للشوكولا كيكون شويه ثقيل، ولكن غنحاولوا نخدموه مزيان غير بالمهل عاوتاني غير بشويه. غناخذ واحد الكاس ديال الماء، يعني ماء غير بارد ماشي سخون ماشي دافي، ونخلط المكونات مزيان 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 يعني كما شفتوا. نحاولوا نخلطوا مزيان مزيان. بالنسبه للشوكولا ماشي بحال فاني، ولكن كنحاول نخلطوا مزيان. نزيدوا شويه الماء بشويه بشويه. غناخذ واحد اللاطه ندير لها كما قلت شفتوا، درت لها الوراق وحطيت الخليط عاوتاني حتى هو يعني فوق في اللاطه، سرحته نيت في نفس الطريقه ديال الاولى. ودابا غندخلوا الفران درجه الحراره 180 وغنشوفوا ان شاء الله النتيجه. كما شفتوا ها هي النتيجه. حاولت باش يتقرمل مزيان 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 صراحه، يعني خصكم تردوا البال باش ما يتحرقش لكم في الجناب. انا عطيتكم غير سميتو غير الا ما تقرمش مزيان حاولوا تحيدوه وتعاودوا تقلبوه، تحيدوه من سميتو تقلبوه عاوتاني باش يتقرمل لكم. تحاولوا ترجعوه للفرن حتى يتقرمل مزيان وتخرجوه. انا خدتو دابا حاولت نهرسو بيديا مزيان باش نحصل على كونفليكس، يعني شكل بحال شكل ديال الفويتين اللي كنت ديجا درت في القناه. غنحاولوا نهرسو مزيان ونشوفوا ان شاء الله النتيجه باذن الله. هاي النتيجه حصلنا على كونفليكس صراحه لذيذ بنين بزاف. كفكره انا قلت علاش ما نشاركهاش معكم، تستعملوها لوليداتكم ولا ليكم صراحه، يعني كتبدل اللوغو ديالكم في الصباح بحال هكا. صراحه زوين ولذيذ واقتصادي، كيطيح اقتصادي وبزاف. نتمنى تعجبكم الوصفه وما تبخلوش علينا بالبارطاج ولتعم الفائده ان شاء الله. دائما جديد مع وصفات بدون جلوتين حنان امجد. رانا ديجا درتو في الحليب وجاني زوين وبنين بزاف. انا كما كنحط الحاجه تكون متاكده منها 100%. نتمنى تكون تعجبكم الفكره ان شاء الله، ودمتم في رعايه الله، ونشوفكم فيديو قادم ان شاء الله باذن الله مع وصفات بدون جلوتين حنان امجد.